دو روتور، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله. المهم خوتي كندير هذا الفيديو باش نبارطاجي معاكم هاد لانفيتاسيون ديال ليفينمون اللي غادي يكون لا سيمين بروشين لو 11 et le 12 février à Casa. دوكو توصلت بالانفيتاسيون بغيت نبارطاجيها معاكم. دونك فاش كنت درت داك الفيديو اللي قبل من هذا c'était prévu غيكونوا deux événements, c'est-à-dire un événement pour le recrutement وغيكون un autre événement اللي هي session d'information. alors الناس la plupart دفعوا فيهم بجوج. الناس اللي دفعوا في ليفينمون دو ريكروتمون ابارامون حتى شي واحد ما توصل بالانفيتاسيون. شفت كاع لي جروب سور فيسبوك، شفت الناس اللي كنعرف اللي دفعوا حتى شي واحد ما توصل بالانفيتاسيون. لا بلوبار توصلوا غير بلا سيسيون دانفورماسيون بحالي انا. دونك ما عرفنا شنو غادي يقدر يكون. دونك ملي كتوصلوا بهاد لا كونفيرماسيون ديال la session, plutôt l'invitation de la session d'information, تيقول لك جيب معك une copie ديال هاد l'invitation اللي عاطينك. حيت سي سور انفيتاسيون، يعني ما يقدرش يمشي شي واحد اللي ماشي انفيتي. ضروري هما كيكون عندهم سمياتك، يعني بالسميه عاد كتدخل كتجيب معاك كوبي باش تسهل عليهم لا ريشيرش. كتجيب باسبور ديالك سي اوبليغاتوار، كتجيب لو سي في. لا ديرنيير فوا حضرت لا سيسيون دانفورماسيون في افريل 2019 قالوا في هاد في لانفيتاسيون دايرين بانك تجيب السي في، ولكن ملي كتمشي سور بلاص ما طلبوش السي في. دوكو اش غنقول لكم ما عرفتش. دو توت لي فاصون ان شاء الله باذن الله اون فوا نحضر غادي نقول لكم كاع المعلومات اللي تعطاو في لا سيسيون دانفورماسيون. المهم كيقول لك جيب لا كوبي ديال لانفيتاسيون، الباسبور، سي في و لو نيميرو ديال لو بروفيل انتري اكسبريس. الا كنتي ديجا حليتي ان بروفيل انتري اكسبريس كدير لهم لو نيميرو. هذاك الساعات الا كان لو كود سي ان بي ديالك مطلوب كتعطيه لاجون ديميغراسيون. اون فوا كيوصلوا سور كندا كيصيفط لك لي 600 بوين في لو بروفيل ديالك. المهم ان شاء الله باذن الله في الفيديوهات الجايين بالنسبه للناس اللي ما عارفينش لو بروغرام اونتري اكسبريس غنهضروا فيه في لي فيديو الماجين. المهم هاد ليفينمون غادي يكون غيكون كيهضروا على لو نوفو برانزويك، غيهضروا على لي فورماليتي ديميغراسيون، يعني لي ديفيرون بروغرام اللي كاينين و لو سوتيان اللي كيكون ملي كدير ليميغراسيون. و بيان سور غيكونوا دي كيسيون اي ريبونس، يعني الناس اللي عندهم دي كيسيون راه غادي يجاوبوهم. و اون روج هنايا شفتو كيما مكتوب كاتبين بان هاد ليفينمون كومبرون اون سيسيون دانفورماسيون سولمون، يعني ما غيكون حتى شي امبلويور اللي غيدير دي زونتروتيان سور بلاص. والله اعلم. دو توت لي فاصون انا ان شاء الله باذن الله الى حيانا الله غادي نوافيكم كاع لي زانفورماسيون اللي كاينين في هاد اللي غيكونوا ان شاء الله في لا سيسيون دانفورماسيون. عندي لاجندا ديالي و جو في نوتي كاع لي زانفورماسيون امبورطونط وغنبارطاجيها معكم ان شاء الله في فيديوهات الجايين باذن الله. وغنصور لكم الا قديت الا لقيت ما نصور شي حاجه، سينو غادي ندير لكم فيديو اللي فيه المهم لي بوين اللي امبورطون. هادشي اللي غادي ندير معكم ان شاء الله. مهم خوتي ديروا ابوني وفعلوا الجرس باش اون فوا نحط لي زانفورماسيون ولا نحط اون فيديو غادي تجيكم لا نوتيفيكاسيون كوم سا تكونوا انفورمي. صافي هادشي اللي بغيت نقول لكم بوغ اوجوردي. نتمنى التوفيق لكل شيء، يا ربي تسهل علينا. المهم جاوني دي زانفورماسيون على واحد البروغرام زوين بالنسبه لي كود سي ان بي اللي مطلوبين في هاد لا بروفانس ديال نوفو برانزويك. الوغ اخوتي اش غنقول لكم ان شاء الله في اون فوا غادي نضم غير وقتي غادي نحط لكم البروغرام اون فوا نفهمو مزيان. غادي نحط لكم البروغرام سي تري انتريسون. غادي نحط لكم البروغرام في الفيديوهات الجايين. فوالا خواتي، مهم انا غادي نامبريمي هاد لانفيتاسيون وغادي ان شاء الله باذن الله الا طور ربي في العمر نمشي الى كتاب وغادي نوافيكم بكاع لي زيتاب وكل شيء شنو طرا شنو كاين شنو لي زانفورماسيون امبورطونط. يلا خوتي خليت لكم الراحه، خليتكم على خير وتسناو فيديو جديد ان شاء الله.